الإعلامية، إخواني أطر موظفو وموظفات المديرية العامة للأمن الوطني، إخواني متقاعدو أنامل وأبناء أسرة الأمن الوطني، أيها الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يشرفني وباسم السيد رئيس المنطقة الإقليمية لأمن بركان ونيابة عن كل موظفات وموظفي المنطقة وباسم أسرة الأمن الوطني أن أرحب بكم وأحيي حضوركم في هذا الحفل الذي يخلد هذه السنة الذكرى 58 لتأسيس المديرية العامة للأمن الوطني، ذكرى غالية تؤرخ لحدث ذو رمزية ودلالات عميقة في التاريخ المعاصر للمغرب ولبنة من لبنات تأسيس دولة المؤسسات. ففي مثل هذا اليوم الأغر من سنة 1956 تفضل جلالة الملك المغفور له محمد الخامس طيب الله ثراه بالتوقيع على الضرير الشريف المؤسس للمديرية العامة للأمن الوطني التي أسندت إليها عدة مهام ومسؤوليات على رأسها حماية أمن الأشخاص والممتلكات وضمان إنفاذ القانون واستتباب النظام العام لتحقيق الطمأنينة والسكينة. لقد جاء تأسيس هذا المرفق الحيوي أشهر معدودات من استرجاع بلادنا لحريتها واستقلالها لتأكيد إيمان المغرب ملكا وشعبا بأن لا سبيل لممارسة الحقوق التي يضمنها التحرر الوطني إلا في ظل دولة المؤسسات، وأن دولة الحق والقانون لا يمكن تجسيدها إلا بسلطة رشيدة تسهر على تطبيق القانون. فإلى أولئك المجاهدين وإلى أرواح من التحق منهم بالرفيق الأعلى نجزي أطيب تحية في هذا اليوم الأغر، كما لا يمكننا ونحن نستقرئ هذه الصفحة المجيدة من تاريخ مؤسسة الأمن الوطني إلا أن نستحضر في إكبار وإجلال ذكرى موحد البلاد وباعث نهضتها الحديثة جلالة المغفور له الملك الحسن الثاني طيب الله ثراه الذي لم يدخر جهدا في تطوير وعصرنة قطاع الأمن، مبتهلين إلى العلي القدير أن يتغمده بواسع رحمته ويسكنه فسيح جناته. ها هي تلك العناية السامية تستمر على عهد والد سره جلالة الملك محمد السادس نصره الله وأيده، الذي عبر في أكثر من مناسبة عن موصول عطفه وسابغ رضاه عن نساء ورجال الأمن الوطني واهتمامه بأوضاعهم المهنية والاجتماعية وتقديره لما تبذله هذه الأسرة من تضحيات جسام للحفاظ على أمن المواطنين وتصديها لمحاولات الاعتداءات الآثمة أيا كان مصدرها وشكلها. فالحكامة الأمنية الجيدة واحترام حقوق الإنسان وخدمة المواطن شكلت التوجيهات الجديدة المحددة للعمل الأمني في بعده الإنساني، وذلك في محاولة لجعل السلطة في خدمة التنمية ورافعة للإقلاع الاقتصادي والاجتماعي والثقافي. أيها الحضور الكريم، لقد شهدت المديرية العامة للأمن الوطني منذ نشأتها عدة تغييرات طالت هيكلتها المركزية والخارجية على الصعيدين الجهوي والإقليمي. كان الهدف منها السعي وراء الارتقاء بأدائها وزيادة نجاعتها والنهوض بأوضاع موظفيها والرفع من فعالياتهم بشكل يجعلهم يسايرون تطور الجريمة ويواكبون تلاوينها حتى يكون رجل الأمن على دراية بكل مستجدات محيطه وطبيعة عمله، مستفيدا من التطور العلمي والتقني الذي يعرفه العالم، وذلك وفق مبدأ ينبني على الوقاية قدر الإمكان واستباق الفعل الجرمي قبل وقوعه. ومن هذا المنطلق استأثرت مسألة التكوين باهتمام بالغ في الاستراتيجية الجديدة للمديرية العامة للأمن الوطني، والتي تجعل من رهاناتها الأساسية وأولوياتها أن تضمن تداريب التكوين على اختلاف أنواعها، صقل معارف رجال الأمن وتطوير مهاراتهم وتحقيق اندماجهم السلس في مهامهم،
سواء من خلال التدريب لمؤسسات التكوين أو في مختلف المصالح الأمنية، حيث شكل تطوير آليات العمل وتقنيات التدخل وتوسيع نطاق مجالات الحضور الميداني وتطوير مناهج التكوين وتأهيل العنصر البشري وحسن تدبير الموارد البشرية وتطوير مناهج ومحط اهتمام دائم بالنسبة للمديرية العامة للأمن الوطني منذ إحداثها. وقد شهدت خلال السنوات الأخيرة تحولات كبيرة همت بالأساس تدعيم الموارد البشرية بالكفاءات العالية، كما اعتمدت في مجال تطوير مناهج التكوين على تعزيز دور السلطة التقنية والعلمية وتقريب مصادر الخبرة من السلطة القضائية في محاربة الجريمة. كما تم إحداث في المدن الكبيرة المدن الكبرى فرق بيئية تهتم بالمجال البيئي وجذب المخالفين له، ولتحديد تكوين الأطر الأمنية وتأهيلها وملائمة التصور المعرفي والمنهجي لنظم البحث الدولية. أدرجت المديرية العامة للأمن الوطني خلال السنوات الأخيرة مادة حقوق الإنسان ضمن قائمة المواد الأساسية التي أصبحت تدرس في المعهد الملكي للشرطة والمدارس التابعة له، بغية الرقي والرفع من كفاءة رجال الأمن ومؤهلاتهم المهنية، فضلا عن اعتماد مفهوم الشرطة المجتمعية والمواطنة بتطبيق فلسفة القرب والتواصل اليومي تلبية لحاجيات المواطنين الأمنية اليومية ومواصلة عملها الدؤوب من أجل ترسيخ التواصل مع محيطها والانفتاح على كل مكونات المجتمع المدني. وفي هذا الإطار تجدر الإشارة أن أطر هذه المنطقة الإقليمية قامت خلال الموسم الدراسي الحالي بتنظيم دورات تكوينية وتأسيسية لفائدة تلاميذ المدارس الابتدائية الإعداديات والثانويات بحضور جمعيات آباء وأولياء التلاميذ وفعاليات المجتمع المدني، حيث صبت في مجملها على مواضيع مختلفة ذات قيمة ثقافية وتربوية عالية استفاد منها حوالي 8000 تلميذ وتلميذة بعشرات المؤسسات التعليمية، إضافة إلى نزلاء مركز ذوي الاحتياجات الخاصة. ومن بين المواضيع التي تم التطرق إليها العنف المدرسي، العنف بالملاعب الرياضية، آفة المخدرات بجميع أشكالها وانعكاساتها على الناشئة، دور الشرطة في تطبيق مدونة السير والوقاية من حوادث السير، مفهوم الشرطة المجتمعية والتربية على المواطنة، الاستغلال الجنسي للأطفال، الجريمة الإلكترونية والإدمان على الإنترنت، المقاربة النفسية للاحتراف. أيها الحضور الكريم، لا تخفى عليكم ززامة المسؤوليات الملقاة على مصالح الشرطة وأهمية المجهودات التي يبذلها أفراد الأمن بمدينة بركان من أجل إرساء الأمن والطمأنينة بالبلاد والحرص على تطبيق القانون ضمانا لسلامة أمن الأفراد والجماعات وتوفير شروط التنمية في دائرة اختصاصها. وفي هذا الإطار تنسق بتنسيق وتعاون متكامل مع كافة الشركاء في هذا المجال من سلطات إقليمية وعلى رأسها السيد عامل صاحب الجلالة على إقليم بركان وباقي المصالح الأمنية الأخرى والمصالح الموازية والسلطات القضائية وفعاليات المجتمع المدني والإعلام وكل المهتمين بالشأن الحقوقي في سبيل تحقيق دولة الحق والقانون، ولمنح الشرطة قوة ومناعة تجعلها قادرة على رفع التحديات ومواجهة الصعاب، ذلك أن التداول في قضايا التعاون بين الأمن والمجتمع المدني في مجال الشرطة المجتمعية يؤشر على تطور مفصلي في تعاطي المؤسسة الأمنية مع حقوق وحريات المواطنين. وهذا التطور الذي بات يحرص أي حرص على التوفيق والموازنة بين هاجس الدولة في حفظ الأمن والنظام العام وبين الحقوق والحريات الفردية والجماعية بدون تفريط ولا إفراط وبدون تقصير أو تجاوز، لأن مطلب الأمن بقدر ما يعتبر مكسبا جماعيا فهو أيضا تكلفة جماعية يجب أن يشارك الجميع في إرسائها وتدعيمها والمحافظة عليها. وفي هذا الإطار تجدر الإشارة إلى أن مصالح الأمن بمدينة بركان قد تمكنت خلال سنة 2012 والأربع أشهر من هذه السنة من إنجاز ما يلي: 7354 مسطرة قضائية قدم بموجبها إلى العدالة 9374 شخصا مشتبها فيه من أجل مختلف الجنح والجنايات، إضافة إلى إيقاف 835 شخصا مبحوثا عنه من أجل
جرح وجنايات، ومعالجة 14774 ملفا واردا من النيابة العامة، كما تم حجز خلال هذه الإجراءات المسطرية ما يلي: أنواع المحجوز. بالنسبة للسلاح الأبيض 448 قطعة، بالنسبة للهيروين 739 غرام، بالنسبة لمخدر الشيرة 35 كيلو و377 غرام، بالنسبة للخمور المهربة 8061 لتر، بالنسبة للسجائر المهربة 12645 علبة، بالنسبة للوقود المهرب 28060 لتر، كما تم حجز 61 سيارة و98 دراجة نارية. هذا بطبيعة الحال في إطار المحجوزات في إطار الإجراءات المسطرية. إضافة إلى الاهتمام بموضوع تنظيم المدينة من خلال المشاركة في اللجان المعنية بتحديد الملك العام المتجولين، تنظيم حركة السير والجولان بالمدينة والتصدي لمختلف الشوائب الأمنية، كما أن الجزر في مجال مخالفة قانون السير بما فيه محاربة النقل السري تسير في خط إيجابي وتصاعدي بفضل الحزم والجدية والصرامة لعناصر المراقبة الطرقية. وهذه بعض الإحصائيات لسنة 2013 والأربعة أشهر ل 2014. بالنسبة للمخالفات تم تسجيل 11905، بالنسبة للمحاضر الصبحية تم تسجيل 10200، بالنسبة للسيارات وجميع الزنجة التي تم وضعها بالمستودع ما يقارب 10049، كما أنه تم تحصيل ما يناهز 2,136 درهم، أي 213 مليون سنتيم. كما تم تحرير 9500 محضر مخالفة أحيلت النيابة العامة بالمحكمة الابتدائية ببركان للبت فيها، وإيداع 408 سيارة و1473 دراجة نارية بالمستودع المخالفات المختلفة. وفي هذا الإطار وفي إطار آخر، فقد أولت المنطقة الإقليمية للأمن ببركان اهتماما خاصا للجانب الخدماتي لتحسين جودة الخدمات المقدمة للمواطنين والتسريع من وتيرة مباشرة قضاياهم وتخصيص الاستقبال اللائق لهم لدى مختلف دوائر الشرطة والمصالح الأمنية بما فيها مصلحة التوثيق والبدائل التعريفية التي بذلت مجهودات جبارة لتمكين جميع المواطنين الراغبين في إيداع طلبات الحصول على البطاقة الوطنية الإلكترونية، وكذا الراغبين في سحب بطاقتهم، وفي إطار تقريب الإدارة من المواطن. فقد تم فتح مكتبين لهذه المصلحة بالدائرتين الثالثة والخامسة، إضافة إلى الحملات التي تقوم بها مصالح الأمن بالعالم القروي بتنسيق محكم مع السلطات الإقليمية تحت إشراف السيد عامل الإقليم. حضرات السيدات والسادة، إن أسرة الأمن الوطني بهذا الإقليم وهي تعتز بالنتائج التي تحققها والرهانات التي تكسبها بالرغم من الإكراهات التي يفرضها واقع المدينة، تؤكد على أن الوضعية الأمنية جد مطمئنة ومتحكم فيها، ونسبة معالجة قضايا الإجرام في وقت وجيز تفوق 96%، وما يقع أحيانا من سلوك إجرامي يدخل في حالة جرائم الصدفة والألوف التي يفرزها النمو الديموغرافي المضطرد والتطور العمراني والاجتماعي والثقافي والرياضي وتنظيم المدينة وهجرة اليد العاملة من مناطق مختلفة من المملكة إلى هذه المدينة للعمل في المجال الفلاحي، بالإضافة إلى الموقع الاستراتيجي الذي تحتله المدينة، كما أنها المحل اليومي للمواطنين الذين يقطنون بضواحيها إما للتمدرس أو التبضع وقضاء مآرب إدارية وغيرها. إن أسرة الأمن الوطني بهذا الإقليم أيضا لا يمكن أن تغفل ذكر الفعاليات التي تيسر مهامها وتدعم دورها بالوسائل المادية والمعنوية، الشيء الذي يجعلها دائما في مستوى المسؤولية المنوطة بها. وفي هذا الصدد أتوجه بمشاعر الامتنان والعرفان بالجميل إلى السيد عامل إقليم بركان على ما يسديه من خدمات لهذه المنطقة الأمنية من دعم لتيسير مهامها والنجاح في تنفيذ استراتيجيتها الأمنية، وذلك بسهره على إخراج عدة مشاريع لبناء مقرات أمنية إلى الوجود، على رأسها بناء مقر المنطقة الإقليمية للأمن بطريق السعيدية، ومساهمته في اقتناء وتعيين
بقعة أرضية لبناء مقر تكنت قوات التدخل السريع بنفوذ باشوية سيدي سليمان، وقطعة أرضية أخرى لبناء مقر الدائرة الثانية بحي المجد، وأخرى بحي بوديلة بمحاذاة الملحقة الإدارية الخامسة لبناء مقر الدائرة الرابعة، وتخصيص قطعة أرضية لمشروع بناء مركب سوسيو رياضي ببلدية سيدي سليمان. ولا شك أن هذه البنيات التحتية الجديدة ستكون عاملا فاعلا في تحسين ودعم الأداء الأمني. كما أتوجه بالشكر إلى السادة رجال السلطة المحلية والمنتخبين وكافة فعاليات المجتمع المدني من جمعيات سكنية وحقوقية وجمعيات آباء وأولياء التلاميذ، مؤكد لهم أن هذه المنطقة منفتحة على جميع مكونات المجتمع للرفع من مستوى المردودية الأمنية والخدمات المقدمة من طرف مختلف المصالح الأمنية. وأود بنفس المناسبة أن أشيد بالتعاون المثمر الذي يتبع علاقة مصالح هذه المنطقة الأمنية مع كافة الشركاء في المجال الأمني من سلطات إقليمية ومحلية، إدارة مراقبة التراب الوطني، الدرك الملكي، القوات المساعدة، القوات والوقاية المدنية. كما أغتنم هذه المناسبة السعيدة ونحن نودع عاما مضى ونستقبل عاما جديدا من عمر أمننا الوطني، أن أؤكد وأشير بالتنسيق المثالي والتكامل المثمر بالمجهود الكبير الذي تبذله النيابة العامة وأسرة القضاء بمدينة بركان في توجيه وتأطير عمل ضباط الشرطة القضائية. والشكر موصول أيضا إلى السيد مدير المكتب الجهوي للاستثمار الفلاحي المنوية ولكل العاملين به على تخصيص هذا الفضاء الجميل لإحياء هذه الذكرى. إن أسرة الأمن الوطني بمنطقة بركان الممتنة للعطف الملكي السامي تدعو الله على أن يبقى نساؤها ورجالها جنودا مجندين وراء جلالة الملك نصر الله في نظام وانتظام لحماية أمن واستقرار رعاياه الأوفياء، وأن تضحي في سبيل ذلك بكل غال ونفيس، ولا تدخر جهدا في أناء الليل وأطراف النهار في السراء والضراء في نطاق احترام النظام العام والالتزام بسيادة القانون، وعادا على أن نبقى سواعد لا تكل وإرادة لا تفل وعيون لا تنام حفاظا على أمن البلاد وصونا لمقدساتها. أبقى الله مولانا الهمام ذخرا وملاذا لشعبه، وبلادنا تنعم بالأمن وفضيلة السلام في ظل الصاهر الأول على أمن رعاياه وحامل حماه جلالة الملك محمد السادس حفظه الله، وأقر عينه بولي عهده صاحب السمو الملك الأمير مولاي حسن وصاحبة السمو الملك الأمير الجليل لنا خديجة، وشد عذره بصنوه السعيد الأمير المولى الرشيد وكافة أفراد الأسرة الملكية الشريفة. إنه للدعاء سميع وبالإجابة جدير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.